أسئلة كتير بتجيلي على القناة عن كيفية استخدام صورنا الشخصية أو صور أي شخص آخر في الرسم بالذكاء الاصطناعي وتوليد صور جديدة بنفس شكل الشخصية والحفاظ على ثبات شكل الشخصية في الصور مثل الأمثلة الواضحة أمامنا وبشكل واقعي جدا. موقع اليوم بيحقق لك هذه الميزة بالإضافة لأنه مجاني تماما إلى الآن وبدون أي حدود استخدام في جميع مميزاته، وبالإضافة لجودة الصور، وأيضا مع إمكانية استخدام موديل فلكس AI، وأيضا يحتوي على خصائص أخرى مميزة مثل الإن بينت والأوت بينت، أو بمعنى آخر تعديل عناصر في الصورة أو تكبير الكادر في الصورة، ودي ممكن تغنيك عن استخدام ميزة جنريتيف فيل في برنامج الفوتوشوب الشهير الذي يتطلب استخدامها دفع فلوس أو اشتراك شهري في باقة فوتوشوب كرييتيف كلاود، بالإضافة لمميزات أخرى مثل إزالة الخلفية وتلوين الصور وتكبيرها وتحسين جودتها. طبعا قبل ما تتفرجوا بفكركم بالاشتراك واللايك والشير لأن دعمكم بيساعدني على الاستمرار في تطوير المحتوى للأفضل. يلا بينا نبدأ الفيديو. الموقع الرائع اللي بنتكلم عليه النهاردة اسمه بيكليومن، تقدر عن طريقه انك تستخدم موديل فلكس بالمجان، وتقدر عن طريقه انك تحول النص إلى صورة، وتقدر كمان عن طريقه انك انت تعدل على صورك وتخلي صورتك أو شكلك هي اللي طالعة في الصورة مولدة بالذكاء الاصطناعي، وتقدر أيضا عن طريقه تعمل ستايلات متعددة للصور سواء كانت أنمي أو رياليستيك بجودة عالية جدا، وأيضا تقدر عن طريقه تعدل في الصور بتاعتك عن طريق ميزة الإن بينت والأوت بينت الشبيهة بميزة جنريتيف فيل الموجودة في الفوتوشوب، وتقدر كمان إنك أنت تزود أو تكبر كادر الصورة زي ما أنت عايز، وكل المميزات دي في موقع واحد وبالمجان تماما. الموقع تقدر تستخدمه عن طريق كتابة العنوان ده في المتصفح بتاعك على الكمبيوتر أو موبايل picklehuman.com. علشان نبدأ استخدام بيكليومن هنضغط على لانش اب وهتعمل حساب مجاني بحساب الجيميل بتاعك. دي الصفحة الرئيسية للموقع، دي الجاليري بتاعتي، وزي ما انتم شايفين كمية الصور اللي انا عملتها عن طريق هذا الموقع وبدون ما يطلب مني اي فلوس او اي كريدتس زيادة، بمجرد ما عملت اشتراك فقط لا غير. هنشغل من هنا الدارك مود عشان الصورة تبقى اوضح بالنسبة لكم. لو ضغطت على اكسبلور هتظهر لك الجاليري بتاعت الموقع لصور عملها اشخاص اخرين، وطبعا زي ما انتم شايفين جودة الصور وقدرته على انه يعمل صور بانواع مختلفة سواء كانت كرتون او واقعية. الصورة اللي عجباك ممكن تضعها في الفافوريتس عن طريق الزرار ده، او تعمل لها داونلود من هنا، او تعمل لها ريميكس علشان تستخدم نفس البرومبت لتوليد نفس الصورة. لو جيت ضغطت على كرييت هلاقي عندي هنا اكتر من موديل، دي موديلات الموقع نفسه، بيكليومن رياليستيك وبيكليومن انمي وبيكليومن لاين ارت عشان يعمل لك صور كأنها مرسومة بالقلم الرصاص، وموديل فلكس شنيل. هنا طبعا المقاس وهنا عدد الصور اللي بيولدها كل مرة. لو احنا جربنا الموديل بتاعهم اللي هو جيد جدا واخترنا مثلا مقاس الصورة 16:9 وقلت له عايز اولد 4 صور وكتبت له في البرومبت بسيط جدا Arabic old wizard wearing pharaonic clothes serious face expressions، ساحر فرعوني عجوز لابس ملابس فرعونية وعلى وجهه تعبيرات معبرة. هنا بقى في حاجة مهمة جدا اسمها برومبت انهانس، ودي عن طريقها هو بيحسن البرومبت بتاعك لو هو قصير. هنجرب نعمل بالحالتين، وعندنا في الاختيارات حاجات مهمة جدا بيتميز بيها الموقع ده. طبعا ده الجايدنس سكيل، وده كل ما زودته اكتر كل ما هيلتزم بالبرومبت بتاعك، يفضل ما تزودش عن 5. وهنا عدد الستبس، ودي ميزة مهمة جدا مش موجودة في مواقع اخرى، لان هو بيديك لحد 60 ستيب، وده رقم كبير جدا على موقع بيعمل بالمجان. هنا طبعا السيد نمبر لو سبته -1 زي ما هو هيستخدم سيد نمبر عشوائي او راندوم، وده النيجاتيف برومبت لو حابب تكتبه. ثم هضغط على جنريت. دي الصور الناتجة عندي، ده مثلا مثال لواحدة منهم. طبعا لو عملت داونلود للصورة وشفناها بالحجم الطبيعي فهي جيدة جدا. ممكن اضغط على كرييت تاني، هغير البرومبت شوية، يعني شلت كلمة Arabic وكتبت Pharaonic old wizard wearing pharaonic clothes serious face expressions وفانتزي background. بس الاختلاف هنا ان انا هضغط على برومبت انهانس، هيبتدي ان هو يحسن البرومبت مع الحفاظ على نفس الفكرة اللي انا كتبتها. ثم جنريت، ودي ال4 صور الناتجة عندي. طبعا كلهم زي ما انتم شايفين جمال جدا وفيهم ابداع رائع جدا. ممكن استخدم نفس البرومبت بتاعي واغير نوع الموديل واستخدم موديل الانمي بيكليومن انمي. ما انساش طبعا كل مرة ازود الستبس ل60 علشان احصل على افضل جودة، لان كل ما زودت رقم الستبس ده كل ما التفاصيل في الصورة بقت اكتر. ثم جنريت، ودي الصور الناتجة في حالة الانمي. طبعا موديل الانمي بيشتغل اكتر لو انت مختار مقاس بالطول، يعني لو غيرته مثلا ل9:16 هتكون دي الصور الناتجة عندي. طبعا ابداع جميل جدا، والموديل ده بيتميز
في رسم شخصيات الانمي ببراعة شديدة. ودي نفس الصور لو انا استخدمت موديل بيك هيومن لاين ارت، فطلعت الصور كأنها مرسومة بس فقط بالقلم الرصاص. طبعا الصور معمولة ببراعة شديدة جدا، ممكن تستخدم حاجة زي كده في انك تعمل قصص للاطفال بغرض التلوين او كتب للتلوين للاطفال. ودي نفس الصور باستخدام نفس البرومبت باستخدام موديل فلكس. طبعا واضح جدا مدى ابداع موديل فلكس اللي قلنا قبل كده ان هو من افضل موديلات الرسم بالذكاء الاصطناعي. طيب هل لو كتبت برومبت بالعربي ممكن يفهمني؟ تعالوا نجرب. يعني انا هنا بمنتهى البساطه كتبت رجل مصري يدخن الشيشه في مقهى مصري قديم. كل اللي انت هتعمله ان انت هتضغط هنا على اوتو ترانسليت وهو بيترجم البرومبت بتاعك اوتوماتيك بما يتناسب مع الموقع، ثم جنريت. فدي طبعا الصور الناتجه عندي، طبعا مش كلها مظبوطه، لكن مثلا صوره زي دي تعتبر واقعيه، فيها غلطه بس ان اللاي مش داخل في الشيشه، بس مش مشكله. وطبعا الصور دي تم توليدها باستخدام موديل فلكس. طيب ماذا لو حبيت ان انا استخدم صوري او صور اي شخص اخر في ان انا استخدمها كمثال او ريفرنس للشخصيه اللي هتطلع في الصوره؟ يعني مثلا زي الصوره دي صوره للفنان المصري محمد هنيدي وهو لابس لبس فرعوني مولده عن طريق موقع بيك هيومن. عشان نعمل حاجه زي كده هنضغط على علامه الصوره دي واضغط هنا عشان اختار الصوره من على جهازي. ممكن تبقى صورتك او صوره اي شخص اخر، انا هنا مثلا اخترت صوره للفنان محمد هنيدي. بتختار الصوره ثم بيظهر لك هنا 3 اختيارات. اول حاجه كونتنت ريفرنس، وده هنا هو بيحاول يولد صوره شبه الصوره اللي انت اديتها له بغض النظر عن الشخصيه اللي في الصوره. ثم ستايل ريفرنس، ودي فيها بيحاول يقلد ستايل الصوره اللي انت مديها له، فممكن مثلا تبقى صوره كرتونيه او انمي او صوره واقعيه، فهو هيحاول يقلد الستايل والالوان اللي في الصوره اللي انت اديتها له. ثم اخر حاجه كاركتر ريفرنس، ودي فيها بيحاول يستخدم وجه الصوره اللي انت مديها له علشان تطلع في الشخصيه المولده في الصوره الجديده. هنعمل امثله بالثلاثه عشان نشوف الفرق. هنا مثلا كتبت برومبت بسيط جدا فاني ايجيبشن فارو سيريس فيس اكسبريشنز بيكسار ستايل. كل طبعا ما زودت القيمه دي ناحيه اليمين كل ما هو حاول يقلد الصوره دي بشكل اكبر. ثم هضغط على جنريت. فدي الصور اللي نتجت عندي في اول حاله. طبعا مش ده اللي انا عايزه، بس انا بعمل كده عشان اوريكم الفرق. هو عمل صوره جديده شبه الصوره الاولانيه ولكن طبعا بشخصيه مختلفه. لو احنا استخدمنا نفس البرومبت بس باستخدام ستايل ريفرنس، فهو هنا عمل ايه؟ استخدم نفس الالوان او نفس ستايل الالوان اللي كان موجود في الصوره زي ما احنا شايفين في الامثله اللي قدامنا. فطبعا كل اختيار من دول له استخدام مختلف. فلو انا عايز الصوره تطلع شبه هنيدي او الشخصيه تطلع شبه هنيدي، هختار من هنا كاركتر ريفرنس وازود دي مثلا بدل 5 ازودها درجتين كمان اخليها 0.7 ثم جنريت. فدي النتيجه اللي ممكن نحصل عليها في هذه الحاله. طبعا الوجه يشبه وجه محمد هنيدي بالظبط، هي بس كل الغلطه ان هو حط له النقطه اللي هنا دي كانه هندي، لكن دي ممكن تختلف مع تعديل القيمه اللي هنا سواء انك تزودها او تقللها. فطبعا ميزه رائعه جدا في هذا الموقع مع الاخذ بالاعتبار ان هو بالمجان. ممكن نجرب نعمل نفس العمليه ولكن على برومبت مختلف. يعني مثلا كتبنا هنا رجل مصري يجلس يشرب القهوه في سفح الاهرامات يرتدي بدله سوداء، وغيرنا الصوره خليناها صوره الفنان احمد عز، ونختار كاركتر ريفرنس ونزود دي درجتين مثلا ونضغط على اوتو ترانسليت عشان يترجم البرومبت ثم جنريت. ودي بعض من الامثله الناتجه عندي. طبعا احتفظ بنفس الشكل زي ما انتم شايفين، صورة الفنان او وجه الفنان احمد عز طالعة في كل الصور بشكل واضح جدا. ودي ايضا امثلة اخرى اوضح باستخدام صورة الفنان احمد عز. طبعا الميزة ان هو مش بياخد ملامح الوجه فقط لكن هو كمان بياخد ملامح الرأس بالكامل معاها الشعر، فده شيء طبعا جيد جدا. ودي امثلة اخرى للفنانة انغام زي ما انتم شايفين، صورة تانية خالص بنفس الشكل ونفس الملامح ونتائج فعلا رائعة جدا. ايضا موقع بيك هيومن بيمتاز ببعض المميزات الاخرى اللي مش هتخليك تخرج براه، زي مثلا خاصية ازالة الخلفية وخاصية الاب سكيل. يعني لو دوست هنا اب سكيل ممكن اكبر الصورة لحد الضعف، ومش بس بيكبر الصورة، لا ده عنده ميزة اسمها ريدرو سترينث، يعني بيعيد رسم الصورة تاني ويحليها اكتر. فلو مثلا جربنا على الصورة دي اصبح ده شكل الصورة بعد تكبيرها. لو جيت هنا ضغطت على داونلود، الصورة بالحجم الطبيعي حجمها حوالي 5 ميجا وده حجمها بنسبة 100%. طبعا جودة رائعة جدا والتفاصيل في الصورة جميلة جدا. ايضا ميزة اخرى لطيفة هي ميزة الام بينت، ودي ممكن تغنيك في بعض الاحيان عن استخدام برنامج الفوتوشوب. لو ضغطنا هنا كده مثلا وابتديت ان انا اعلم على الشعر فقط بهذا الشكل، انا كده علمت على الشعر كله
ممكن اكتب في البرومبت بلاك هير او شعر اسود ثم سبميت، فبمنتهى الاحترافيه والروعه غير لي لون الشعر للون الاسود. اقدر اعمل ده في اي عنصر تاني من عناصر الصوره. عندي ميزه تانية هي ميزه اكسباند، ودي تشبه ميزه جنريتيف فيل في الفوتوشوب. دي طبعا زي ما احنا عارفين استخدامها بيحتاج اشتراك. بضغط عليها ثم بختار 2x عشان يكبر كادر الصوره بمقدار مرتين. بحرك الصوره في المكان اللي انا عايزه، فهو بالتالي هيملالي الفراغات دي من عنده. ممكن اكتب هنا برومبت او ما اكتبش، فهو من عنده هيحاول يملى الفراغ اللي في الصوره. فبالتالي كما هو واضح كبر لي الكادر بتاع الصوره بمقدار مرتين. ايضا من المميزات الاخرى اللطيفه ميزه كالرايز. لو ضغطت عليها ممكن ان انا اغير الوان الصوره عن طريق برومبت. ممكن تكتب في البرومبت العنصر اللي انت عايز تغيره، او انا كتبت كده بشكل عام ريد اند يالو اند بلو، فهو هيحاول يغير الوان الصوره للثلاث الوان اللي انا اخترتهم دول. فبالتالي اصبح ده شكل الصوره الجديد عندي. موقع بيكلي هيومن الى الان مجاني تماما، وكل الصور اللي انتوا شايفينها قدامكم دي انا عملتها بدون ما يطلب مني اي فلوس او اشتراك. طبعا ده ممكن ما يستمرش كتير، فالحقوا جربوه طالما الفرصه متاحه امامكم. بكده نكون انتهينا من فيديو النهارده. اتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا من الفيديو. لو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والشير، لان ده بيساعدني على تطوير المحتوى باستمرار للافضل. واشوفكم في فيديو جديد باذن الله.